مساء النور البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بالف خير. اليوم ان شاء الله بغيت نحضر معكم واحد المعلكه بكاوكاو اللي كتجي فعلا معلكه. هانتوما اللمعة ديال التعليكه كتجي ميدمه وهشيشه. هانتوما شفتوا رائعة المذاق، فيها واحد النكهة طالعه منها ديال المربى. انا خدمتها بالمربى ديال الجزر، كنت سبقت لي حطيته في القناة وبقى عندي خدمت به. نتوما الا عندكم المربى ديال المشماش ديروه. غادي ندوز معكم الان باش تشوفوا المقادير وكيفية التحضير ديال هاد المعلكه بكاوكاو. اللي كيشوف القناة ديالي لاول مرة شاف نفيسة، ما ينساش يفعل الجرس باش يوصلوا الجديد ديال القناة ويشترك في القناة ويخلوا لي اللايكات والتعاليق ديالهم ويبارطاجيو القناة مع الاهل والاحباب لتعم الفائدة، فضلا منكم وليس امرا، جزاكم الله خير الجزاء. ندوزو الان باش نشوفوا المقادير وكيفية التحضير ديال هاد المعلكه. بالنسبة للغريبة المعلكه اللي غادي نخدموا اليوم بالفول السوداني، هنا عندي نص كيلو ديال كاوكاو اللي محمر غير مصهد ومطحون بالقشره ديالته، كاوكاو بلدي 500 غرام. عندي كاس ديال السنيده وكاس لارو ديال الزيت، خمارة، كيس من ارزا زهر او vanille. عندي معلقه ديال المربى اللي عندكم ديال المشماش اللي عندكم خدموا به، ملعقة من بودره الكاكاو المر. عندي هنا ملعقة صغيرة من نكهة القهوة. بالنسبة للبيض غادي نبدا بجوج حبات ديال البيض، وانا عيني ميزاني واش غنزيد الحبة الثالثة كاملة او النصف ديالها. الطريقة كنضيفوا ال vanille، السكر، رشيشه الملح دائما في الحلوى، السنيده، الزيت، رشيشه الملح، الكاكاو، الزيت، المربى، نكهة القهوة ملعقة صغيرة، والبيض كيف ما قلت لكم كنهرسوا جوج حبات هما الاولين، كنبداو نجمعوا الخليط. وكنخدموا العناصر كاملة، كندلكوا الخليط ديالنا مزيان باش تجينا الغريبة معلكه. كنضيفوا خمارة، هنا راني ضفت صفار بيضة، يعني جوج بيضات وصفار بيضة. بالنسبة للتعليكه او الغريبة المعلكه بكاوكاو كنخلوها ترتاح. هنا عندي العبار ديال 28 غرام في كل حبه. غادي ندير ايدي في ماء الزهر وغنكور الغريبة او المعلكه، غندوزها في بياض البيض وغنفندها في اللوز effilé. صافي، وغنديرها في اللاطه حتى غنكمل الحبات كاملين. بالنسبة للمعلكه بكاوكاو، من بعد ما كطيب كتجي على هذا الشكل هذا، ولا فندتوها في السكر glacé ممتاز، راه كتجي مشققه بهذا المنظر هذا. والى وصفه قادمة بحول الله. بالنسبة للمدة ديال الطياب، راه ما كتاخذش 10 دقائق وكطيب. العافية متوسطه ومن الفوق عافية مهيله.